أهلا بحضراتكم. عالم فيروسات روسي تحدث عن سلالة أميكرون، وهي السلالة اللي ظهرت مؤخرا، وهي سلالة مصطنعة. قدام حضراتكم دلوقتي مصدر الخبر، وهي صحيفة روسية تحدثت عن عالم روسي أو عالم فيروسات روسي اكتشف أو توصل إلى شيء في هذا أو في هذه السلالة، إن أميكرون الاصطناعي كان ليه تصريحات من حوالي أسبوع كده إن هذه السلالة ممكن إنها تنقذ البشرية. زي ما حضراتكم شايفين تاريخ النشر كان يوم 7/12/2021. وضح هذا العالم أن سلالة أميكرون ممكن أن تنقذ البشرية من عمليات الإغلاق، وواضح جدا، وهوضح لحضراتكم باليوم والتاريخ. دي كانت تصريحاته زي ما انتم شايفين عاملة ازاي. يوم 7/12 هذا العالم الروسي رئيس مختبر تكاثر الخلايا في معهد انغهارت البيولوجي، وقال إن سلالة أميكرون ممكن مستقبلا تصبح لقاح حي للناس، وكان عنده رأي متفائل جدا، وقال إن ممكن هذه السلالة تكون لقاح ومقاومة للسلالات التانية، وكان شايف إن هذه السلالة سوف تمكن البشرية من تفادي عمليات الإغلاق. وأشار هذا الخبير الروسي أنه لم يتضح بعد ما إذا كان هذا الأميكرون سيتمكن أنه سيغير كل السلالات الثنائية ولا لا. يعني هو لحد الآن مش متأكد، لكن هو بيفرض نظريته على الناس. هو كان متفائل جدا زي ما قلت لحضراتكم، وإن هذه السلالة ستمنع الإنسان من الإصابة بالسلالات التانية، وكأنه لقاح طبيعي ومن الطبيعة انت بتاخده. ولكن من ساعات شاف إن سلالة أميكرون دي ليها أصل اصطناعي. طبعا زي ما حضراتكم عارفين إن طبعا الفيروسات المصطنعة مفهومة جدا، صانعينها فين وبيبثوها عن طريق إيه. هنشوف حالا مع حضراتكم كل التصريحات في هذا التقرير. اكتشف زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي العالم الفيروسات الروسي، طبعا عالم فيروسات في الأكاديمية الروسية للعلوم، إن السلالة الحديثة لها أصل اصطناعي، وهو كبير الباحثين في معامل البيولوجيا الروسية للعلوم. وقال في تصريحاته على الهواء مباشرة وفي إذاعة روسية، ذكر بالحرف إن يمكن إنشاء سلالة أو أميكرون من الفيروس التاجي اللي بينتشر الآن في جميع أنحاء العالم بيشكل مصطنع، يعني أو بشكل مصطنع. يعني هو يعتبر إن هذا الأميكرون بيعمل تصدي للسلالات الأخرى، لكن بشكل مصنع، لأنه اتعمل طبعا في معامل. وشايف إن هذه السلالة اللي تم إنشائها خصيصا ضعيفة جدا للغاية، يعني اللي عمل السلالة دي متعمد إن هو يخلي السلالة دي ضعيفة، مشيرا إنه طبعا في سلسلة الحمض النووي لسلالة جنوب أفريقيا طبعا اللي اتكلمنا عنها قبل كده. وقالوا إن هذا الفيروس اللي تم نزوله أو تم اكتشافه زي ما هم بيقولوا بيزعموا، يعني إن هو ظهر في جنوب أفريقيا الأخير، توجد مجموعة من الطفرات المميزة لهذه السلالات الأخرى. ده من وجهة نظر هذا العالم. طبعا العالم ده عالم فيروسات الآن تقرر، أو هو دلوقتي بيقول إن هو الآن قرر إنهاء الوباء بإيه، يعني اللي صنع الوباء قرر إن هو ينهيه. لكن في هذا الوقت يوجد تغييرات جذرية في العالم، ولكن سيغير الكثير من هذه الطفرات في الأشهر الثلاثة المقبلة. يعني الشخص اللي أطلق هذا الوباء قرر إنه ينهي أو يكون في نهاية لهذا الوباء. طبعا حضراتكم فاهمين كلامي كويس جدا. وقال إن هو أوميكرون بيحتوي على طفرات كبيرة جدا من كل السلالات من الأحماض الأمينية. وذكر هذا العالم أن هذه التفاصيل لا يمكن أن تنشأ في سلالة جديدة، ولكن ذات أصل طبيعي. دي الصورة اللي قدام حضراتكم دلوقتي، أنا كبرتها علشان تقدروا تشوفوها، لأنها طبعا قرارات غاية في الأهمية وغريبة جدا، وكلام وقرارات حساسة جدا لازم كلنا نفهمها. زي ما قلت لحضراتكم إن هذه الفيروسات اللي كل شوية أو كل يوم بيطلعوا يعلنوا عنها إن دي طبعا كلها مصنعة، وحضراتكم طبعا عارفين الهدف منها، وعارفين ان هي بتصنع فين وبيتم بثها او رشها عن طريق ايه. انا قلت الكلام ده كله في فيديوهات سابقة.
ممكن ترجعوا لها وتشوفوا الكلام ده كويس جدا، لان انا مش بحب اعيده علشان اليوتيوب. طبعا ده اخر ما وصلنا من اخبار. في النهايه بشكر حضراتكم جدا على حسن الاستماع. شكرا لحضراتكم، وتوفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.